السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. على هاشتاج البرنامج الشمالي يقول: تحية طيبة لك اخوي علي وضيوفك الكرام. سؤال مهم للاخ فلاته وعبد العزيز الزلال، نرجو الرد بكل وضوح. هل سوف يكون هناك تواجد لحمد الله مع المدرب الارجنتيني جيراردو؟ نوجه السؤال اولا، نسمع راي عبد العزيز الزلال. اول شيء انا بعلق على نقطه مهمه في نادي الاتحاد. الان يجب علينا ان ندعم نادي الاتحاد ولا نبحث عن اعذار لنادي الاتحاد. الاتحاد قادر في كاس العالم للانديه ان يقدم وجه مشرف للكره السعوديه. شاهدنا الهلال في كاس العالم للانديه الموسم الماضي، نصف الفريق مصاب موقوف فترتين، ذهب وحقق وصافه العالم. فاتمنى انه نغمه انه الاتحاد ما يستطيع، الاتحاد ضعيف، الاتحاد يعاني، لا، تتكلم عن 8 لعيبه عالميين بقياده كريم بنزيما ومدرب عالمي بقيمه جيراردو. اتمنى انه سقف الطموح لدى الاتحاديين والجماهير السعوديه ان يرتفع. اما بخصوص تواجد حمد الله، اعتقد مجرد اعتقاد انه حمد الله ما راح يكون له مكان اساسي في الاتحاد، لانه جيراردو سيعتمد على كريم بنزيما. لكن اتمنى انه احنا نتعامل باحترافيه. كان هذا الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم وشكرا على المشاهده، وما تنساوش تدعمونا باللايك والبارطاج وتابوناو معنا في لاشين باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. شكرا على المشاهده ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم.